الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا اللهم واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت إلهنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك عيشة هنيئة، وميتة سوية، ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم تقبل صيامنا، واجعلنا ممن صام في ذا الشهر إيمانا واحتسابا، فغفر له ما تقدم من ذنبه. اللهم اجعلنا ممن يقومه إيمانا واحتسابا، فغفر له ما تقدم من ذنبه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، وخطأها وعمدها، وعلانيتها وسرها، وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم ارزقنا الجنة، اللهم ارزقنا الجنة، وارزقنا من شرب حوض نبيك صلى الله عليه وسلم، واجعلنا من عبادك السعداء. اللهم اكتب لنا من أهل رضوانك، اللهم اجعلنا من أهل عتق نيرانك، يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم بارك لنا في أولادنا، وبارك لنا في شبابنا، وبارك لنا في شابات المسلمين. اللهم ارزقهن السير على منهج الوسطية والاعتدال، إنك أنت الله الكبير المتعال، يا ذا المن والإنعام. اللهم بارك لنا في والدينا، وارحمهم كما ربيانا صغارا، وارحمهم كما ربيانا صغارا. اللهم اجعلنا واجعلهم من أهل رضوانك، اللهم اجعلنا واجعلهم من أهل رضوانك. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من الفائزين، واجعلنا من الفائزين، ولا تجعلنا
تجعلنا إلهنا من الخاسرين. ربنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. برحمتك وجودك يا أجود الأجودين، برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نعوذ بك من السلاطة والهزر، ومن العي والحصر، ومن نفس نعالجها علاجا، اللهم لا تفرق هذا الجمع الميمون إلا بذنب مغفور. اللهم لا تفرق هذا الجمع الميمون إلا بذنب مغفور، وسعي مشكور، وعمل متقبل غير مردود. يا أرحم الراحمين، لبيك وسعديك، الخير كله في يديك، نحن منك وإليك. وآخر دعوانا بتوفيق ربنا أن الحمد لله الذي وحده على. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.